قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشتركوا في القناة ديال متمدرس باش ديما يوصلكم جديد اخبار التعليم. السلام عليكم أصدقائي التلاميذ والتلميذات، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وعلى أحسن الأحوال وبصحة جيدة. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ففي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوف واحد الخبر، خبر اللي صادم صراحة، صادم للتلاميذ والتلميذات، صادم لأولياء الأمور، خبر اللي محزن، خبر لن يعجب الكثير من التلاميذ والتلميذات. فقبل ما نشوفوا هذا الخبر هذا ونشوفوا التفاصيل ديالو، فبغي نخبركم اننا كنديروا مسابقة ديال دعم القنوات، دعم القنوات الصغيرة، باش يعني القنوات كاملين ندعموهم يوصلوا ل 1000 مشترك. فباش تشارك في هذه المسابقة فراه ساهل، ما غدير حتى شي حاجة، فقط غدير شي خطوات باش تشارك في هذه المسابقة. اول خطوة خصك دير هي تدخل للرابط اللي كاين في اول تعليق اللي غادي تلقاو، غادي تدخل ديك القناة وغادي تشترك فيها، ديك القناة ديال prof محسن غادي تشترك فيها. هذا هو الشرط الاول. والشرط الثاني هو انك تفرج في داك الفيديو كامل اللي غادي نحط لكم الرابط ديالو، تفرج في الفيديو كامل ضروري باش انك تدخل في المسابقة وان شاء الله تكون انت الفائز. تفرج في الفيديو كامل ودير like للفيديو. يعني كاين ثلاثة ديال الشروط: تشترك في القناة، ويعني دير like للفيديو، وكذلك تفرج في الفيديو كامل. هادو هما الشروط. ونشوفوا دابا القناة الفائزه معنا اللي فازت معنا. القناة الثانية هي قناة ديال نيرو. نيرو كلشي يمشي يدعم القناة ديالو، هذا هو اللي فاز معنا في مسابقة دعم القنوات. وحتى انت الا بغيتي تفوز معنا سير شارك وطبق الشروط اللي قلت لك. فكان التعليق ديالو هو بغيت نبدا افلام قصيرة وموسيقى الراب. الله يوفقك اخي نيرو، انت اللي ربحتي معنا في هذه المسابقة، كلشي يمشي يدعمه. فالخبر ديالنا كما كتشوفوا معايا اصدقائي والتلاميذ والتلميذات اللي خبر محزن، يعني كما كتشوفوا معايا فناضت يعني التنسيقيه الاقليمية الاساتذة واطر الدعم الذين فرض عليهم التعاقد بجراده. هذا مثال، يعني فمجموعه من التنسيقيات كتخرج واحد البيان الانذاري كتحذر فيه كما كتشوفوا معايا. قال لك ان المساس باي استاذ او توقيفه عن العمل هو بمثابة اعلان عن نهاية الموسم الدراسي. يعني الا مشات تاخذ في حق شي استاذ اي اجراء او لا المساس باي استاذ، يعني وقفوا على العمل او لا شي حاجة. فكما كنعرفوا ان الاساتذة يعني دايرين مقاطعه بعض الاساتذة عن مسك النقاط في مسار، فيعني خرجت بعض المديريات الاقليمية كتخبر الاساتذة انهم غادي توقفهم او لا غتعطيهم يعني واحد المدة ديال 48 ساعة. فخرجت هذه التنسيقيه هذه كتقول بهذا الامر هذا، بهذا البيان الانذاري، انه ممكن انه تكون نهاية الموسم الدراسي. يعني الا توقف شي استاذ او لا تم المساس بشي استاذ فراه غادي يكون اعلان عن نهاية الموسم الدراسي. عاشت التنسيقيه الوطنية للاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد حره مناضله ومستقله. فهذا الشيء اللي جا في هذا البيان هذا شاركت معكم اصدقائي التلاميذ والتلميذات. ما تنساوش خلينا الراي ديالكم في التعليق بخصوص هذا الامر هذا، وان شاء الله غادي نقرا جميع التعاليق وغادي نجاوب على جميع الاسئلة.